هو ربنا بيكذب؟ ايه العبط اللي انت بتقوله ده؟ مش ربنا قال اجيبوا دعوة داعي اذا دعان؟ ايوه قال كده. طب ما انا بدعي بقالك كتير اني اتكلم طبيعي بس ما حصلش حاجه. طب ما تكمل الايه كده. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. طب ما انا مؤمن. ربنا خلى الرسول يقول حديث مهم جدا: ان الله لا يمل حتى تمل. واعتقد كان في حديث تاني: يستجاب لاحدكم ما لم يعجل. والاتنين دول بصراحه بيعلمونا كيفيه الاستجابه. انا بقى هبسطها لك. حضرتك موجود هنا في النقطه اكس. النقطه اكس دي انت ما بتعرفش تتكلم كويس لسه، وبتدعي ربنا انك تتكلم كويس، ولما تتكلم كويس هتكون رحت النقطه واي. النقطه واي دي خلاص انت بقيت بتتكلم كويس زيك زي اي حد. ماشي. انت دعيت ربنا اول مره انك تتكلم كويس، فربنا قربك خطوه ناحيه النقطه واي. دعيت ربنا مره كمان، فربنا عرفك على دكتور كويس عرفت تروح له، وبعد ما رحت له خفيت شويه فقربت خطوتين. كل ما تدعي اكتر تلاقي نفسك بتقرب اكتر، لحد ما وقفت دعاء. هنا بقى وقفت الاستجابه. طب ما في حديث بيقول ان ربنا ممكن ما يدينيش الحاجه دي في الدنيا اصلا. معاك حق فعلا، كان ممكن ما تاخدهاش في الدنيا. ايوه بس كان في حادثه انت كنت بسببها هتبقى مشلول او اعمى، بس ربنا شالها عنك بالدعاء ده. تكملة الحديث هو ان ممكن الحاجه دي تتحوش لي يوم القيامه، بس انا عايزها دلوقتي. تخيل نفسك كده يوم امتحان الفيزياء، الناس كلها عايزه تجيب 60 من 60 وداخلين كلهم مش عارفين ولا سؤال في الامتحان هيجي، بس انت داخل الامتحان ومعاك 30 درجة من 60. ده علشان انت كنت بتحوش درجات من امتحانات طول السنة عشان ترميها اخر السنة. هتبقى مبسوط ساعتها بقى ولا لا؟ اكيد هبقى مبسوط. هو انت بقى هتروح يوم القيامة معاك درجات من الدنيا؟ انت رايح فين؟ كمل دعاء بقى هيستجيب، ما تقلقش.